اوعدك لو عملت السنجاري بالطريقه دي مش هتشتريه من بره تاني. السر مش في السمك، السر في التتبيله اللي بتعلي التست وبتخلي السمك طري معاكي ومش ناشف. في كوب الهاند بلندر هننزل ب2 حبه طماطم و6 فصوص من الثوم وفلفل اخضر وفلفل حامي وبصله متوسطه وزيت زيتون وخل والبهارات بتاعتنا، بهارات سمك وفلفل وكمون وكزبره وملح، ونزلنا بشويه دبس رمان ومعلقتين من الزيت النباتي وعصير ليمونتين، وهنضرب بالهاند بلندر كويس لحد ما يكون معانا خليط ناعم. هنقطع بقى الخضار اللي معانا بصله متوسطه هنقطعها شرايح، وهنقطع كمان طماطم، وهنقطع فلفل اخضر، ولو عندنا فلفل الوان نحط، بس انا اكتفيت بالفلفل الاخضر، وبشرت نص جزرايه. وفي الطاسه بتاعتنا نزلنا بشويه زيت نباتي على شويه زيت زيتون، ونزلنا بالخضار بتاعنا، ونزلنا بشويه من التتبيله، وهنقلب كويس لحد ما الخضار يدبل شويه معانا ويكون جاهز معانا بالشكل ده. هنكون مجهزين قوارب من الفويل، وهننزل بالخلطة بتاعتنا، وهننزل بالسمك السنجاري، وهننزل بالتتبيلة الخطيرة بتاعتنا اللي عمركم في حياتكم ما هتدوقوها في اي مطاعم. عايزة اقول لكم ان السنجاري بتاعي خطير خطير بجد بشهادة اي حد داقه عندي. وهندخله الفرن كده وهيطلع معانا بالشكل ده. وعايزه اقول لكم يتقدم مع رز ابيض، وكنت عامله جنبه جمبري، عايزه اقول لكم خطير. ولو شايفين ان محتوايا مفيد اعملوا شير للفيديو.